Hallo, also, صار مش عارف تحلها. شايف يا اسطى الصورة؟ طيب الصورة كويسة يا اسطى، الصورة كويسة. يا اسطى الو، كده حلو، كده برضه نفس الكلام. الو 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 يا عم مش بنفخ يا عم، فيها بجربه. بجربه يا عم، هحققك الصم غازي. بص بص بقى، عايز اوريك حاجة. بس خلاص اهو كده كويس. طيب ولا ايه؟ بس كده كويس. دولة التشارجز اللي عليا انا بقى ايه؟ هو يا عم حاجة من دول عايز اخلص عشان افتح حاجات بقى وبتاع. فا ايه ولا حاجة من دول هعرف اعملها بقى. ليه يا عم؟ بس لا ما تقولش كده. استنى طيب هظبط الكلام ده ازاي يعني؟ ازاي يعني صوت اللعب يبقى صوت اعلى؟ استنى الصوت ادجست الميكروفون ليفل كده. سامعني؟ الو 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 كده تمام يا اسطى. ليه يا عم كده بس؟ بس ليه بس كده؟ ليه يا عم؟ يا عم متقفلش. لا يا تتصدق بتصفر. طب استنى طيب احاول اجيب واحدة ثانية يا عم ولا اي حاجة. مش موجود يعني النت جامد فشخ. اجيب منين؟ تاني مفيش، مفيش اي حاجة يا عم. بصوا والله
I'm on it! Amazing, but no, it doesn't. We don't have ground around the edges. Amigo, don't do that. It's just strange. Shh, are you loco? Don't talk about the bottling. We're going straight.